توكلنا على الله. السلام عليكم وحفادي وليداتي وصديقاتي واصدقاء ديالي، ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كي دايرين؟ الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهل سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى اهل سيدنا ابراهيم. راه ما كان غير الله والنبي هو اللي كاين. عندنا واحد الموضوع اليوم وليداتي وحفادي وصديقاتي واصدقاء ديالي ديال الزياش. هو كبر في واحد الدولة مختلفة علينا حنايا، والزياش واخا قاري واخا سميتو ما واعيش. اما دخل واحد المدونة غرقوا ليه رجليه باش غادي يطلق واحد اسميتو، وفي الاخر تحذفو وتحيديه. علاش؟ خليه صافي، درتيه صافي، علاش غتحذفو؟ زعما حشمتي، كون حشمتي كاع ما تقول ديك الهضرة ديال نتوما كدعموا اسرائيليا وكدعموا. حنا عندنا يهود مغاربة اللي عندنا حنايا، ما عندناش صهيونيين. وباش تقول تدعموهم، باش كندعموهم؟ تتشوف غير غاديين وجايين عندهم السلاح، غير غادي وجاي عندهم الرسالات، غير غاديين جايين، غير الترحيب غير غادي وجاي. اشنو بان لك؟ الا كان زعما واعي وكتقول راه تدعموا اسرائيل، كديروا لاسرائيل فلسطين فلسطين، قتلتينا بهاد فلسطين. هذيك المرة هزيتي الراية، ما عرفاش كانت غاد يعطيوك شي حاجة في تركيا، انت هاز فلسطين وكتعوج عليهم، هز الراية على كتافك ديال فلسطين، وهز الراية ديال بلادك وقوم ببلادك كما كنتي النهار الاول. ما باش تهز الفلسطين وتقول انتم دايرين ودايرين ودايرين، انت خسرتي بلاصتك، خسرتي الصديقة ديالك. مشمش حبات مشمش، يلا مشى مشمش مشى جيه صافي، انت خسرتي بلاصتك. راه تيقولوا الناس واخا يموت بلاد تيقولوا الله يعمر هذا فلان، ولا حي تيقول اوه فلان الله يعمر هذا، كان تيموم كان كريم وكان داك بياز ولا شي يقولوا ليه ديال الفريق الوطني زمان في 86. واش ما دزت باقي ما دزتي كاع نتايا. كنا كنتفرجوا الدراري مخيرين، ما عمر شي واحد قال نتوما درتو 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 درتو. هما دابا في المغرب في اوروبا في كلشي، فين ما بغيتيهم يمشيو. وانت اشحال شطيطك؟ لا تلح على الحكومة، لا نتوما لا نتوما لا نتوما، جارو ما داروا والو. انت مزيان داكشي كاع اللي درتيه، درتي عاونتي الفقراء في الداخل، عاونتي الخيريات، عاونتي الناس المحتاجين، عاونتي، ولكن في الاخر خسرتيها. قال لك اللي حرت الجبل دكو. وعيب عليك اوليدي باش تخرج بهذيك المدونة هكاك، خايبة ليك. انت مادام الصحفي كيهضروا عليك، الناس تيهضروا عليك، العيالات انا راه سمعتهم البارح تيتصلوا بواحد الصحفي نسات عليا سميتو، تيقولوا لي راه فيه وفيه وداير وداير. وحده قالت لي انا راه عرفتهم من بكري، ماشي هو هذاك، بحال الا فيه شي حاجة ما بايناش، بحال الا فيه شي غدر. حنا ما عمرنا شفنا فيك الغدر، حنا بغيناك انت كويري تبقى في كراتك باش تبقى محبوب عند الناس كما كنتي في الاول. واني باش تدخل السياسة وتدخل الحكومة وتدخل الدولة المغربية، لا ما متفقينش معاك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.